عسلامة الناس الكل. عسلامة. J'espère que vous allez bien. اليوم التيم تاع الفيديو متاعنا est un peu prévisible بما انه لا سان فالنتين نهار الجمعة 14 فevrier. دونك حبينا معناها نحكيو على السوجي متاع الحب في الكتب. في الكتب. وي في الكتب بما انه باش نحكيو عليه اترافيغ نو ليكتور. دونك كل واحدة فينا اختارت كتاب تحكي عليه ودرة باش تبدأ. أنا باش نبدأ. انت باش تبدأي. هاي باهي. هاي. آه، دونك جست بما اني انا نعرف وين هو الكتاب اللي باش تحكي عليه درة، هي باش آه، تحكي على L'insoutenable لانسوتنابل légèreté ليجيرتي de دو l'être. لاتر فوالا نتاع ميلان كونديرا. كونديرا. انا راني ما قريتوش دونك هكا باش نكتشفوا معاكم. باهي. باهي تفضلي Donc, درة. L'insoutenable légèreté de l'être ساعة ماهوش une simple histoire d'amour. معناها أنا نولي نصغر فيه ياسر الكتاب، أما أنا je vais focaliser principalement على l'histoire d'amour. L'insoutenable légèreté de l'être هو ساعة c'est un roman philosophique يخليك tu poses des questions. ساعات يحاول انه يعطيك هكا quelques réponses اما majoritairement يخليك tu te poses des questions ويخليك تخمم في كل شيء في كل شيء وما بينات لي تيماتيك يخليك تخمم في الامور. وانا بيرسونيلمون خلاني نبدل مش نبدل فكرتي كومبليتمون جافي سيت ايدي شويه اما هكا الا ancré اكثر فيا معناها. زاد لانسوتنابل ليجيرتي دو لتر est un roman historique على خاطر الأحداث تدور dans une période ما بين الستينات والسبعينات معناها l'année 60 et l'année 70. Donc le fond تاع l'histoire هو le printemps de Prague. Donc tout le long du livre l'auteur il rapproche deux idéologies اللي هما le communisme والنازي. كونديرا معناها هو يشوف اللي لو نازيزم والكومونيزم يتشاركوا في لو فات انهم هما ils sont contre l'individualisme. وانا معناها نحب نبدا الحكايه هذيا بالانديفيدواليزم على خاطر سي تري امبورطون لي في نتاعها معناها على البيرسيبسيون نتاعنا احنا كيفاش هو لامور. باهي الكتاب الكل يرسخ الفكره هذيا نتاع الانديفيدو على خاطر ديجا الكونستركسيون نتاع الكتاب هو كل مره يجي ان بيرسوناج يحكي لنا معناها ان ايفينمون والا لي سنتيمون نتاعو هو معناها اترافير سا بروبر بيرسبكتيف. دونك تقولش عليه هكايا معناها ركح نتاع تياتر ولو ميم ديكور لا ميم بيريود نفس معناها كل شيء جوست واحد كل مره ان جو داكتور كل مره يجي ان اكتور ويحكي لك الحكايه بسا بيرسبسيون. باهي درة سامحني انا عندي اون كيستيون على الكتاب معناها حكيت الكتاب اون جينيرال. انا حسب ما سمعت ولا باش نثبت من عندك انت اللي هو ماهيش معناها اون هيستوار دامور يعني زوز من الناس اللي هو فما هكا ان تريونغل ولا حاجه معناها ماهيش جوستومون هو فما ان تريونغل دامور اها وعلى هذاك انا قاعده نحاول اني نقدم هذا الكل باش تتبعوني بالمنظور هذايا بالمنظور نتاع ان انديفيدو. فهمتني نتاع اوكي كل واحد كيفاش هو يحس من الداخل. ما معناها ما نحكموش على مجموعه نتاع عباد. فهمتني. داكوغ اي وحاجه اخرى اللي معناها الكتاب يخليك انا واحده من الناس نمن اللي ما فماش اون ديفينيسيون دو لامور. ما فماش حاجه معناها امور واحد برك سولون العباد سولون كل واحد هو سون فيكو وسولون زاد سا بيرسيبسيون هو دو لا في مع سا فيلوزوفي دو في هو كيفاش il perçoit l'amour. دونك بما انه قلت لكم الكتاب معناها يحكي على الحياه بصفه عامه زاد نحبكم توسعوا بالكم معايا وتتبعوني معناها شويه برك. به باش خاطر هو الكتاب قايم على اون دواليتي لا ليجيرتي ولا بيزونتور. من الاول بالكل يقول لنا معناها il introduit الكتاب بنيتش بليترنيل روتور
ويقول اللي معناها l'éternel retour معناها كل شيء cyclique ولي événements معناها يتعاودوا دونك هذايا il crée une sorte de statique وكونديرا il oppose للحكاية هذايا معناها il oppose الحكاية هذايا ويقول اللي هو il croit au progrès il croit معناها à la dynamique de l'histoire ويقول اللي en fait on vit une seule vie واحدة برك ولازمنا نستغلوا les opportunités اللي يجونا فيها الكل باش تعيش حياة واحدة وتموت دونك بالنسبة ليه l'éternel retour il crée une sorte de pesanteur معناها احنا تحملنا هكا ياسر مسؤولية وتخلينا نخمموا ياسر فهمتني كيفاش وبار كونتر هو il croit à la légèreté اللي l'être il est léger وساعات il échappe même معناها de l'individu ما نعرفش كي I make sense معناها باللي انا نقول فيه به دونك توا l'histoire d'amour donc les personnages زادا ils sont مقسمين معناها selon la dualité هذا فما توما والا توماش كما يقولوا هذايا معناها il présente la légèreté هو est un معناها d'un côté il est dangereux معناها عاشق وهو بالنسبة ليه اللي هو لازم يتعرف على نساء كان ينجم راهو يتعرف على نساء الكل وهو يشوف اللي معناها لو ديتاي اللي هو يحب يكتشفه هما لي ديتاي انتيم اللي هما معناها au cours d'une relation sexuelle دونك وهو ماذا بيه يعمل اون ايسانس معناها نتاع لا فام نتاع عرفت نتاع l'unicité de la femme باغ كونتر هو ما يحب كان انسانه واحده اللي هي تيريزا ولي انفيديليتي هذوما مسببين لها هي اون سوفرانس كبيره ومسببين له اللي هو زاد اون سوفرانس على خاطر il culpabilise على خاطر يحبها على الاخر اما وجعها على الاخر و به فما تيريزا هذه elle représente la pesanteur هي بالنسبة لها معناها توماش هو l'amour de sa vie elle est معناها كيفاش نقول elle est esclave de sa passion معناها pour cet homme وهي تعرف معناها هي elle est consciente elle est هو consciente elle est consciente elle a essayé معناها pas mal de fois de laisser tomber معناها توماش ما تنجمش ما نجمتش ولو تريانجل دونك فما زاده سابينا صاحبتي سابينا اللي هي لا ليجيرتي اللي بانتر اللي ارتيست اللي معناها كيف اللي ليجير كتاخد الدنيا معناها على ليجير تحب تستمتع تحب elle soit créative دونك معناها الحاجه الاخرى اللي مربوطه بالامور هي لا سيكسواليتي دونك لا فيزيون نتاعهم لي بيرسوناج دونك لحظه برك دونك وسابينا هي لا ميتريس نتاع توماش هو عرف برشا دي ميتريس اما هذيا سا ميتريس معناها افيك غران ام elle est sa préférée تشبه له في برشا حاجات تشبه له في هذيك في لا ليجيرتي سورتو تفهموا في هيك معناها دونك هذا هو لو تريانجل هذا هو لو تريانجل دونك نرجع لحكايه السكسواليتي اللي تيريزا بالنسبه لها la sexualité est un fardeau est une source de culpabilité معناها خاطر هي زاد elle a essayé de tromper توماش اما هي c'était معناها c'était la culpabilité voilà وسابينا par contre la sexualité بالنسبة لها من غادي هي تاخذ la créativité من غادي l'imagination donc l'imagination égale sexualité عند سابينا و elle est très libertine معناها فما un autre personnage اللي هو فرانك اللي انا زاده نحبه هكا اللي هكا idéaliste وكل وهو il aime سابينا هو زاده il est marié وسابينا et sa maîtresse اما مش كيما توماش معناها هذا باش يوريك الفرق معناها هذاك علاش نحبكم تقراوها ليستوار دامور هذايا بالانديفيدواليزم تاع كل واحد كيفاش سا بيرسيبسيون باهي شنو اخر تحب نقول لك
باهي، بما انه انا ما عنديش فكره معناها إمم، لا على اللوفغ ولا حتى على لوتور، إمم، دونك نتصور هذه فرصه معناها باش انك تقرا لي حاجه هكا اون سيتاسيون باهي، من الكتاب، اللي فوالا تعطيني فكره معناها. باهي. بون نعرف اللي هو اون بو با معناها ريزومي كون دايره في سيتاسيون واحده ما. أنا جوست نحب قبل ما نقرا نحب نركز اللي راهو توماش بالرسم يحبها، معناها مش يحب تغذى. يحب تيريزا على الاخر، معناها سي سون امور. اها. و il a essayé pas mal de fois de معناها باش يتبدل، باش يشد الثنية كيما نقولوا معناها. اها. اما c'était plus fort que lui، خاطر هو خاطر هو sa philosophie de la vie elle impose اللي هو يجرب حاجات، خاطر هو باش يعيش كان مرة برك. دونك لازمو كيفاش الفرصة هذيا متاع الحياة ما يفلتش لي زوبورتونيتي اللي يجيوه فيها. جوست باش زاده باش نقول اللي trouver l'amour معناها ce n'est pas synonyme d'être heureux. تنجم l'amour متاعك بحذاك تحبه ويحبك، vous partagez معناها l'amour، اما ما كومش heureux. وانا جو تروف اللي سي معناها سي نورمال. وكيفاش وعلى هذاك نحب على الاخر الكتاب على خاطرشي il a compris Kondera les relations humaines لدرجة انه les personnages نتاعو مبنيين avec justesse. معناها ماهيش l'histoire d'amour parfaite على خاطرشي l'amour parfait n'existe pas. فوالا. دونك حتى إذا كان لقيت l'homme de ta vie وإلا la femme de ta vie و vous n'êtes pas heureux وعندكم هكا quelques فازات معناها كيفاش نقول أنا contrainte، ماهوش معناها اللي أنتم ما تحبوش بعضكم ولا هي ماهيش une histoire d'amour. معناها لهنا ils ont souffert tous les deux pendant des années قعدوا مع بعضهم معناها ويحبوا بعضهم. باهي le passage. Donc, Anna, je vais lire deux passages. Juste un petit passage, un petit extrait. اللي هو معناها كيفاش توماش يخمم شوية معناها. يقول coucher avec une femme et dormir avec elle, voilà deux passions non seulement différentes, mais presque contradictoires. L'amour ne se manifeste pas par le désir de faire l'amour. Ce désir s'applique à une innombrable multitude de femmes, mais par le désir du sommeil partagé. Ce désir-là ne concerne qu'une seule femme, اللي هي تيريزا. باهي هذايا جوست للتوضيح. باهي لو باساج اللي انا اخترته معناها هو بارابور ما نعرفش يقولوا ان سنتيمون اون نوسيون لا كومباسيون. دونك باش نبدا في الوسط. Avoir de la pitié pour une femme, c'est être mieux loti qu'elle, c'est s'incliner, s'abaisser jusqu'à elle. C'est pourquoi le mot compassion inspire généralement la méfiance. Il désigne un sentiment considéré comme de second ordre qui n'a pas grand-chose à voir avec l'amour. Aimer quelqu'un, par compassion, ce n'est pas l'aimer vraiment. Dans les langues qui forment le mot compassion, non pas avec la racine patio égale souffrance, mais avec le substantif sentiment, le mot est employé à peu près dans le même sens, mais on peut difficilement dire qu'il désigne un sentiment mauvais ou médiocre. La force secrète de son étymologie baigne le mot d'une autre lumière et lui donne un sens plus large. Avoir de la compassion, c'est pouvoir vivre avec l'autre son malheur, mais aussi sentir avec lui n'importe quel autre sentiment. La joie, l'angoisse, le bonheur, la douleur. Cette compassion-là désigne donc la plus haute capacité d'imagination affective, l'art de la télépathie des émotions. Dans la hiérarchie des sentiments, c'est le sentiment suprême. توضيح منيش قاعدة نحكي على لنصتنا بالليجيرتي دو لتر الكتاب خاطرو أكبر من هكا برشا، جوست حكيت على شوية ليستواغ دامور معناها هذيا وكيفاش اوني توس ديفيرون. على هذاك ما فماش لامور واحد. باش تحكينا على كتابك شنو اخترت لنا؟ باهي، الكتاب اللي اخترته باش نحكي عليه اليوم هو اسمه باسيون سامبل داني غنو.
Juste un petit mot على أني غنو. هي c'est une écrivaine française وهي معروفة. bon قريت quelque part اللي هما يلقبوها بلا reine de l'autobiographie. علاش؟ على خاطر هي presque la totalité متاع les œuvres متاعها sont autobiographiques. اما avec هكا معناها فما حاجة un peu spéciale فوالا اللي هي تاخو ان ايفينمون يصير في حياتها والا اون بيريود حاجه هكا ماركونت وتكتب عليها ان ريسي كيما باغ اكزومبل لا فام جولي اللي هي حكيت فيها على المارياج نتاعها. Je ne suis pas sortie de ma nuit حكيت على لا مالادي دالزايمر اللي مرضت بها امها. وفما بلوزيور اوتر ريسي. بون انا الكتاب اللي باش نحكي عليه اليوم ما عنديش الفيرسيون بابي نتاعو وبربي معناها جوفر اون بارونتيز اللي يلقاه في مكتبه معناها في تونس يقول لي عليه على خاطر ما لقيته في حتى بلاصه. باهي دونك توا نرجعوا للكتاب. فوالا الكتاب اسمه باسيون سامبل. انا ديجا من التيتر معناها جيتي ان بو انتريغي خاطر ديما في ماشي في مخي اللي لا باسيون نو بو با اتر سامبل. معناها لا باسيون ديما مربوطه لا فولي حتى ليماج معناها اللي عندي في مخي هكا لو فو كي رافاج تو معناها دونك ما تنجمش تكون سامبل. دونك كيفاش الكتاب هذايا معناها اسمه باسيون سامبل. الفازاوين فوالا اللي الكتاب هذايا تحكي فيه اني على اون باسيون هي عاشتها بوغ ان اوم ديزينيي في الكتاب واللي هو عايش في بلاد اخرى بعيد عليها ومعرس ان بلوس. وهي عديت معناها اون لونغ بيريود وهي حياتها الكل تدور على اللي هي تستنى في وقتاش باش يكلمها. فوالا دونك هذايا معناها ليفينمون اللي يدور عليه الكتاب. دونك فوالا اما لا سامبليسيتي وين لا سامبليسيتي اللي هي وقت اللي تحكي معناها على الباسيون هذه تحكي عليها اما اترافير الكوتيديان نتاعها معناها كيفاش تكون اون فام باسيوني اما في لي بتي ديتاي نتاع حياتها. وقت اللي تقوم تشرب قهوه الصباح وقت اللي تمشي تخدم وقت اللي تطلع في التران معناها ماهوش ان ريسي اللي باش تلقى فيه هي تبيت في الليل ما ترقدش والا تبكي نهار الكل. لا هي معناها تعيش في حياة نجم تقول عادية تمشي تخدم وكل شيء اما سيت اون فام باسيوني والباسيون هذه توصل لك في الغيسي. وهذه زاد حاجة تهزني معناها البوان اخر في الكتاب اللي اني غنو عندها اون كاباسيتي في لي زوفر نتاعها بريسك الكل بون اللي نجم نحكي على قريتهم انا معناها elle oscille entre l'objectivité et la subjectivité d'une manière معناها هكا assez déroutante فهمت اما impressionnante. معناها هي تحكي لك على باسيون هي عاشتها اما avec une objectivité تحسوا presque un récit معناها quasi clinique معناها. et pourtant انا معناها je me suis identifiée في plusieurs passages في plusieurs moments اللي وقت اللي نقرا نقول اللي فوالا سي سا معناها سي اكزاكتومون سا. كان نلقى معناها نكتب اسمي تحتها نقول فوالا معناها اني غنو امل زمالي. دونك من الحاجات المزيانين على الاخر معناها اللي هي عندها اون بلوم فلويد سامبل اللي على ليميت انت تقول انا نجم فاسيلمون نكتب كيفها معناها اور جرب. معناها انا جربت لي elle utilise هكا دي فراز كورت اما اسي انتونس كلي في قلبك طول معناها. دونك في الغيسي هذايا elle arrive avec des phrases assez simples معناها ما فماش هكا لي ميتافور الحاجه معناها هكا الاكسترافاغانت لا معناها tout est simple اما توصل لك لاتونت when you crave someone معناها من جواجيك فهمت. فوالا معناها ما عنديش دوتر مو. باهي دونك انا قريت الباساج نتاعي حضرت باساجي انت زاده نورمالمون حضرت ان باساج باش تقرا وي من باسيون سامبل. باهي le RER le métro les salles d'attente tous les lieux où il est autorisé de ne se livrer à une occupation. Sitôt assise, j'entrais dans une rêverie de A. À la seconde, juste où je tombais dans cet état,
il se produisait dans ma tête un spasme de bonheur. J'avais l'impression de m'abandonner à un plaisir physique, comme si le cerveau, sous l'afflux répété des mêmes images, des mêmes souvenirs, pouvait jouir qu'il soit un organe sexuel pareil aux autres. patient فما عباد إلا ريزوم في هذيك تشد تركينة وتقعد تخمم وما تعمل حتى شيء معناها أي. وتنوح معناها على ليميت أي. اما بالحق حسب ما انت حكيت وحسب لو باساج هذايا لا باسيون في لي ديتاي برسمي لا باسيون اي دون شاك ديتاي باسيوني دون بيرسون هكاك تبدا في المترو هكاك تهبط عليك ليدي تخليك انت معناها تقولش عليك في هكا اون سورت دو موند باراليل أي. اللي فيه انت وياه بعديك دانكو تعاود ترجع تقول صح انا وين كنت معناها كهو انت كيفاش انت اي انا ديجا معناها الكتاب كي قريته هاني قلت لك جو مو سوي ايدونتيفيي بريسك في الكتاب الكل معناها خاطر حسيتها اقرب حاجه للواقع. ما هي وقت اللي تقرا حاجات اخرين اي سي بو سي مانيفيك اما ما يشبهلكش. باغ كونتخ الكتاب هذا معناها انت فيه ترى روحك فيه. دونك هذوما الزوز كتب اللي اخترناهم ان شاء الله يكونوا عجبوكم. فوالا قلت لها عندي اون كيستيون ما عندهاش علاقه هي بالكتب اللي حكينا عليهم اما تابعه الكتاب. دونك شكون كان